بغيت نقول لك واحد الحاجه، الا دخلت هاد الفكرة لراسك حياتك كاملة غتبدل، واخا الدنيا تقلب عليك غتبقى انت مرتاح نفسيا. انا واحد من دوك الناس اللي كانوا كيتقلقوا بسرعه، كنبغي كلشي يوقع دابا وبالطريقه اللي في بالي، ولكن فاش تيقنت ان اللي مكتوب لي غادي يجي ونصيبي ما عمر شي حد غادي ياخذو، من تما بدات الراحة. تصور معايا الا ربي كتب لك شي رزق ولا شي خدمة ولا حتى شي علاقة راه غادي توصلك، وحتى الا طاحت الدنيا فوق راسك راه المستحيل كيركع قدام المكتوب. فاش كتعرف انه كل تاخير فيه خير وما كتضيعش، بل كتاخذ الوقت باش توصل لحاجة في وقتها، كتولي مرتاح، كتولي ما كتحسدش وما كتسرعش وما كتبقاش تقلق من والو. النصيب ديالك جاي، الرزق ديالك غادي يوصل فاش يجي وقته. دابا سول راسك علاش غيتقلق؟ الا كنت متاكد ان الله حافظ لك رزقك وكاتب لك الخير، جا الوقت باش ترتاح، جا الوقت باش تخلي ثقتك في الله توصلك لبعيد. دير like و partager الفيديو مع شي واحد زربان على رزقه، ديروا متابعه واشتراك، حيت هنا كنفيقوا بعضياتنا مع كلمة وحده فيها معنى كبير. السلام عليكم.